السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخصائية التخاطب بسمة حسين. مشكلة كبيرة جدا، طفل التوحد كل ما بيسمع صوت عالي بيبدأ يحط ايده على ودنه بالشكل ده ويبقى منزعج جدا، وممكن يدخل في هستيريا عياط بسبب صوت مكنسة أو صوت خلاط، أو لو أنا مع ابني في فرح أو شغله أغنية بصوت عالي شوية بلاقي ابني بينهار وبيتأثر تأثر شديد جدا، وكمان بيأثر عليا أنا كمان وعلى نفسيتي. أعالج الموضوع ده إزاي؟ تابع معايا الفيديو للآخر وهقولك على الحل والعلاج. ما تنسيش تعملي اشتراك في القناة وتدوسي على الجرس وتختاري الكل عشان كل ما انزل فيديو يوصلك على طول وتقدري تتابعيني. تابع معايا الفيديو للآخر. أطفال التوحد بيعانوا من مشكلة اسمها الحساسية المفرطة للأصوات. عموما ممكن يكون عنده حساسية مفرطة للأصوات أو كمان حاسة الشم. تلاقيه قبل ما بياكل أي حاجة تلاقيه بيشمها، ممكن يقعد برضو بيشم أي حاجة حواليه قبل ما يمسكها، وتلاقيه كمان يقعد يقرب منك ويقعد يشم في هدومك، وكمان بتلاقيه بيشم ألعابه، يشم الأكل قبل ما يدوقه، بيشم أي حاجة ممكن حواليه. وده إن يثبت شيء يثبت إن هو بيبقى عندهم أطفال التوحد حساسية مفرطة في الحواس، يعني عموما بيبقى عندهم الحواس عالية شوية، أو تلاقيه بيحس بالحاجة أو بيسمع الحاجة لو يعني لو صوت بعيد جدا ممكن يسمعه، وممكن كمان يزعجه جدا. وطبعا ده بيرجع إن الخلايا الموجودة في مخ طفل التوحد بتكون مختلفة عن الطبيعي، وبالتالي ذبذبات الصوت بيسمعها بطريقة أكبر كتير من اللي احنا بنسمعها. بنلاحظ ان ممكن صوت الساعة يزعجه جدا، ويبقى صوت العقرب وهو بيتحرك بيضايقه جدا جدا، وتلاقيه بينهار منه لان هو سمعه بصورة أكبر من اللي احنا بنسمعها، وبالتالي بيتأثر جامد جدا. وممكن لو أغنية اتفتحت بصوت عالي أو ممكن أذان في المسجد شغال، لو بدأ الأذان تلاقيه بينهار جدا. في أمهات بتتخض، أنا ابني ماله، هو عنده مشكلة في حاجة ليه بيسمع صوت الأذان بيتخض، ونلاقي نفسنا دخلنا في سكة تانية خالص. وهي المشكلة مش كده خالص، هو عموما عنده مشكلة اسمها الحساسية المفرطة للأصوات، يعني هو أي صوت عالي بيزعجه جدا. جربي كده تفتحي صوت المكنسة او الخلاط. انا في امهات كتير بتكلمني تقولي انا استحالة اشغل الخلاط وهو موجود في البيت، واستحالة كمان اشغل المكنسة، واستحالة انزل بيه فرح. طيب انا هعالج الموضوع ده ازاي؟ هو اوريدي انا ابني بدأ يظهر ان يحط ايده على ودنه اول ما يسمع اي صوت عالي، ممكن اصلا فتحة الباب بس بتضايقه، صوت الباب وهو بيتفتح، ممكن كمان صوت الحنفية، يعني نقط اللي بتنزل من الحنفية تضايقه جدا، برغم ان احنا ممكن ما نكونش سامعينها، بس تلاقيه هو قاعد قلقان ومتضايق ومقرف وعمال يعيط واحنا مش عارفين ايه الاسباب. بيبقى كل دي هو بيسمع الاشياء بصورة اكبر من اللي احنا بنسمعها، وبالتالي لازم حل جذري للموضوع ده. وطبعا انا مبدئي في تعديل سلوك الاطفال انا ما اجتنبش السلوك، او ان انا ما اجتنبش الحاجات اللي بتضايقه، لا بالعكس، انا بحب جدا جدا فنيه من فنيات تعديل السلوك اسمها الغمر. الغمر دي ان انا بشوف مخاوف الطفل ايه وبحط المخاوف دي قدام عشان يبدأ يتعود عليها، وبالتالي ما يخافش منها. لكن مش عشان انا عارفة ان طفلي مثلا بيخاف من صوت المكنسة او بيخاف من صوت الخلاط لا انا مش هشغله وهو موجود، لا بالعكس، انت تشغليه وتعوديه انه يسمع الاصوات دي، لان هو احنا دورنا لازم نوصل طفل التوحد ان يكون طفل طبيعي جدا وبيتعامل في المجتمع، وان احنا نقدمه للمجتمع بان هو طفل بيتعامل عادي وبيسمع الحاجات زينا وبيتصرف زينا. ما جنبوش الاشياء اللي بتبقى مزعجه ليه خالص، لازم تعدلي سلوكه وتخليه يبدا ياخد على كل حاجه هو ما بيحبهاش. زي مثلا برضو لما بنلاحظ ان هو بيحب نوع اكل واحد، هل ينفع افضل معيشه طفلي على نوع اكل واحد، ولا لازم اعرضه لكل الاطعمه وكل الاكلات ويتذوقها كلها ويبدا ياخد عليها؟ هي دي نفس الفكره في تعديل السلوك. نبدأ دلوقتي ندخل على العلاج. أعالج الموضوع ده إزاي؟ أنت هتعالجي الموضوع دوت ب3 خطوات.
ولازم تمشي فيهم بالترتيب عشان توصلي بطفلك لأحسن مستوى، وفعلا تخرجيه من كل سمة من سمات بتظهر عليه عشان تدخله في تصنيف ان هو طفل توحد. وده دورنا، كل ما الاقي طفلي بدأ تظهر عليه سلوكيات تدخله في اطار ان هو طفل او يصنف ان هو طفل توحد، لا انا بسرعة انا بعالج المشكلة دي وبخرجه منها ضروري. هبدأ أعمل إيه؟ أول حاجة إحنا هنعرضه للصوت المزعج اللي هو ما بيحبوش بس عن بعد. يعني مثلا هو قاعد في غرفة وإنتي في غرفة تانية، إنتي هتفتحي تشوفي أبعد غرفة فين وتفتحي المكنسة أو الخلاط اللي هو ما بيحبوش، والثواني قبل ما يظهر إن هو عليه إن هو بدأ يتضايق بس تعرضيه ليه. تفضلي تعملي الطريقة دي يومين 3 4 لحد ما تحسي كده وتستشعري إن هو الموضوع ما بقاش يضايقه. بس لازم تكون في ابعد غرفة في البيت، يعني انت تبعدي الصوت عنه خالص بس يكون سمعه عن بعد وتعرضي ليه لثواني. بعد كده تبدأي تقربي الصوت شوية شوية، كل مرة تقربي الصوت وبرده ما تطوليش في المدة لحد ما توصلي لمرحلة ان خلاص الصوت جنبه وبرده الوقت يكون قليل، بس هو خلاص بقى يبقى عارف ان في صوت زي ده وعادي بيخلص بسرعة وما بتطولش فيه. طبعا انت صوت المكنسة او الخلاط مش هتقدري تعليه صوتهم، فيفضل ان احنا بنبدأ نسجل صوت المكنسة او صوت الخلاط على الموبايل على شريط كاسيت وتبدأي تعلي الصوت، بس ما تعليش على الاخر. انت بتدرجي درجة الصوت، يعني مثلا كنا على 1 دلوقتي بقينا على 2 دلوقتي بقينا على 3، وطبعا بتسيبي ايام كده لحد ما بيتعود على درجة الصوت. يعني انت قعدتي يومين بتدربيه انه يسمع درجة الصوت على مثلا مستوى 2 او مستوى الثالث من الصوت. بعد يومين 3 بعد ما ياخد على درجة الصوت دي علي الصوت مثلا لحد 6 أو 7. بعد كده افضلي زودي تدريجي درجة علو الصوت لحد ما يبدأ ياخد ان الصوت عالي، بس برضو لوقت قليل، ما تطوليش في المدة عشان احنا عايزينه يبدأ ياخد على الأصوات بدون إزعاج، بدون ما يتخض منها أو يخاف. تالت حاجة وهي مدة تعرضه بقى للصوت. احنا هنبدأ خلاص عودناه على الصوت وعلى قربه أو بعده، هنبدأ دلوقتي نطول شوية شوية المدة. افضلي وراه لحد ما توصلي لأعلى مستوى وان هو يكون قاعد جنب الصوت وما بيظهرش اي قلق او اي عياط او ما بيحطش ايده على ودنه خالص. وبالطريقة دي انت كده عالجتي المشكلة وعدلتيها وكمان خليتيه انسان طبيعي جدا عادي بيسمع الاصوات. وفي ملحوظة مهمة، انت لازم تعملي ليست كده بكل الاصوات اللي هو بيخاف منها وما بيحبهاش. يعني مثلا تبدأي تعرضيه لصوت مثلا مكنسة وعملتي نفس الخطوات، بعديها تبدأي تعرضيه لصوت الخلاط، بعديها تعرضيه مثلا لصوت أغاني بصوت عالي، صوت قرآن بصوت عالي. بنفس الطريقة دي هتمشي في كل الأصوات تدريجيا. احنا مش عايزينه يتخض ولا عايزينه يخاف، احنا عايزينه يحس ان الموضوع طبيعي وما بيخوفش. ويا سلام لو انا كمان قاعدة واقعد اقول له الله ده ما بيخوفش، ودايما تحسسيه بالأمان عشان يبدأ ياخد على الأصوات دي، لأن هو بيكون غصب عنه عنده حساسية مفرطة، يعني بيسمع الحاجة أضعاف مضاعفة من اللي احنا بنسمعها. أتمنى أكون فدتك في فيديو النهاردة، وما تنسيش تعملي اشتراك في القناة وتدوسي على الجرس وتختاري الكل عشان يوصلك كل فيديوهاتي أول ما تنزل وتقدري تتابعيني. كان معاكم أخصائية التخاطب بسمة حسين.